السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، مرحبا باللي جا وجاب، مرحبا باللي غاب وعاد، مرحبا بكم كاملين يا خياتي الكريمات. بعد مدة طويلة على الفيديوهات راني رجعت لكم بقوة بعد مدة يعني. جيتكم هذا الطبق عجبني بزاف مفرمج كما قالت مدام فازو. آه، طبق هايل بزاف. بقطعة واحدة تاع الدند وشوية دجاج، وإلا ما عندكش الدجاج معليش ديري فيوند هاشي، وإلا ما عندكش يعني معليش ديري غير هذا الغولون تاع الدند وخلاص، مع شوية حميصة وانتيا فريتيها. صراحة بنين بزاف. نبداو على بركة الله بهذو المقادير. نجيب القطعة تاعنا الكبيرة تاع الدند. الحمد لله هذه القطعة كفاتنا ما شاء الله، واحد يقول غير بسم الله. ايه، قطعتها، بديت نقطع فيها، خديتها ومن بعد ديتها للروبو. ميكسيتها مليح مع الزيتون والمعدنوس، طحنتهم. فوالا، بعد ما طحنتهم الزيتون والمعدنوس والدند تاعنا جبناه، خذيت التوابل تاعنا، الملح، فلفل كحل، كوري، الكركمه، شويه كمون، وشويه من جوز الطيب. تخلطي كل شيء، تزيدي مع هذه الحبيبه تاع البيض وتزيدي معاه شويه شابلوغ. فوالا، هذا هو السر باش ما يتفتتلكش. تخلطي مليح، تدخلي كل المكونات مع بعضها، تعجني هذيك الدان تاعنا اللي طحناه مع المكونات. صراحة بنا هنا دوكا نجرب لكم باش تعرفوا بلي خلاص راه يتلايم. فوالا يتلايم. بنين، جربوهم ما تندموش، خاصة تنتهزوا الفرصة في هذا الشهر تاعنا، يكون تقريبا كل مكونات في كل دار. نجيبو بابي كويسون، نحلوه مليح كما راكم تلاحظوا، مستطيل. تحاولي انك ترقيه ما تخليهش خشين. بعد ما حكمناه وحليناه مليح، رجعناه على شكل مستطيل. نجيبو الفخوماج، لافاش كيري او اي موديل عندك ما يهمش. المهم هذا الغلو يحب بزاف الفخوماج، اي موديل تحبي تجيبيه، اي موديل تاع الفخوماج هكذا. وديري الفخوماج تاعك مليح باغتو، تحاولي تحليه في كل الاتجاهات لكن ما توصليش للطرف. علاش؟ باش ما يخرجلكش. وتبداي تلوي غير بشويه بابي كويسه، تلوي وتضغطي مليح. فوالا، روليه وضغطي، رولي وضغطي في غرضك، خذي وقت. بهذه الطريقة اللي راكم تشوفوا فيها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد.
تضغطيه مليح خاصة في الأطراف، على ذاك لازم ديروش فخوماج في الأطراف لأنه حيخرج ويفيضلك. تعاود تضغطيه مليح مليح وتربطيه في لي كوتي كيما الحلوى، كيما نربطو الحلوى، ونزيدولو بابي كويسون استغفر الله، ونزيدولو أليمنيوم. لازم دايما الحاجة نديرو بابي كويسون بعدين نديرو أليمنيوم، ما نديروش أليمنيوم مباشرة لأنه الأليمنيوم مضر للصحة. هكذا نغلقوه كيما الحلوى. دوكا نزيدولو الأليمنيوم ونديروه في الفوغ، تشعلي عليه من التحت ومن الفوق. هي من الأحسن تشعليه من الفوق ومن التحت على نار قليلة، في الفوغ فوالا متكثريش عليه باش يطيب غير في غير غرضو. وهنايا يروح مباشرة للفوغ يطيب. وانا بجهة راني درت الدجاج ودرت الحميصة وخليتهم يطيبوا في غير غرضهم. مادام لحقتوا لهذا الوقت من الفيديو اكتبوا لي في التعليقات من أي مدينة أو بلد أراكم تابعوني بإذن الله، ومرحبا بكم ومرحبا بالناس الجدد اللي عملوا لي ابوني وكومونتير وخلاو لي دعاء. كما قلت لكم نتمنى كل وحده ولا واحد فيكم يكتب لي كومونتير في التعليق ونقراهم كاملين دعاء. اكتبوا لي دعاء في الكومونتير ونقراهم كاملين، وهذا صدقة جارية لكم بإذن الله. بعد ما وجدته مباشرة إلى الفوغ نطيبوه كما قلت لكم، وبعدين نحيولو كامل هذاك الألمنيوم ونعاودو نحوروه للفوق ونديرو له فخوماج. وجا النتيجة يا خياتي يا خياتي، البنة لو كانت تنطق، البنة لو كانت تنطق تقول لكم أنا هي. صراحة جارتي الفرنسية قالت لي أنا عندي جارة راهي تصوم عندي مازال ما دخلش الإسلام، طلبوا لها بالهداية شهر كومبلي تصوم عندي، تسحر وتصوم. قالت لي في حياتي ما كليش طبق قبلين كيما هذا، والله على لسانها، ورانا في رمضان، خاتم رمضان راه في فمي. والعائله تاعي يعجبهم بزاف، وان شاء الله يعجبكم. صراحه بنين ما فيش بزاف مكونات بزاف، لكن الحاجه اللي تكون عندك تقدري تموديفيي فيها هاك وهاك حتى توجدي هذا الطبق الرائع هذا راك حطيته لكم. نتمنى تشتركوا في القناه تاعي وفي صفحاتي، ونقول لكم صحه رمضانكم، وان شاء الله دائما في الملتقى، ودائما نجيب لكم جديد. وعندي بزاف فيديوهات ان شاء الله نوجدهم ونحطهم لكم، تستاهلوا كل خير. بالصحه والهنا وشهيتكم في الجنه. جربيه ورجعي لي خبر في الكومنتير. شوفوا لو كان متاكده اكيد يعجبكم. سلام.